اللي اخترعت هالترند لازم تاخد جائزة. شوفوا هالطبقات ما أجملها، والطعم رهيب، والشوكولاتة السايحة على الوجه خطيرة ولازم تجربوها. بالبداية حجيب كيكة شوكولاتة جاهزة أو بتعملوها بالبيت، حوزعها بالكاسات، وهون كمان حوزعها بالطبق الكبير وسقيها بحليب الكاكاو. الطبق الثاني عبارة عن كنافة بال pistachio. حجيب 50 جرام من الزبدة أو سمنة بنكهة الزبدة، حدوبها وأضيف 250 جرام من الكنافة فرمتها بالماكينة، واستمر بالتقليب بالأول على نار عالية، بعدين أهدي النار لأوصل لهذا اللون الأشقر الحلو. عندي هون ال pistachio كريمة الفستق الحلبي، حطيتها على حمام ماء دافي عشان يسهل علي عملية الخلط، وخلطتها بشعرية الكنافة. حوزع ال pistachio فوق الطبقة الأولى وأتركها تهدى شوي، بعدين أحضر الطبقة الثانية. عبارة عن علبتين قشطة، 200 جرام من الشوكولاتة البلجيكية، دوبتهم على حمام مي وبعدين سكبتهم فوق الكاسات وكمان فوق الصحن الكبير. زينوهم بالطريقة اللي بتحبوها. ححطهم بالتلاجة لحد ما يبردوا وبعدين أقدمهم، وصحتين وألف عافية. شوفوا الطبقات ما أجملها، حلا كتير مميز للضيافة. صحتين وألف عافية.